السلام عليكم. بسم الله والصلاة والسلام على جميع الأنبياء وكل من تبعهم بإحسان وعمل صالحا إلى يوم الدين. في هذه الحلقة نتكلم عن الآية التي تقول بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. البقرة 220. ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير. هذا عن الآية تتكلم عن ماذا؟ تتكلم عن ميراث اليتامى. ولتوضيح هذه الآية نأخذ الآية التي تقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. النساء 6. يعني هذا ميراث اليتامى أموالهم. كيف سؤالنا هل نتصرف فيها كما نتصرف في أموالنا؟ ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح. وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح. هل هذه الأموال نتركها راكدة هكذا إلى أن يكبروا؟ مثلا فتح المجال هنايا استعمال أموال اليتامى بحيث تكون فيه مصلحة لأموالهم. وهذا جئت بالسؤال هذا بالآية هنا لاستعمال هذه الأموال في البنوك بحيث اليتامى أموال اليتامى إذا كان الإنسان لا يعرف كيف يستعملها الذي يعني موكل عليها كيف يستعملها فلتوضع هذه الأموال في البنوك إلى أن يكبروا ويجدوا أموالهم والبنوك تتصرف فيها طبعا. البنوك يعني تدير هذه الأموال بحيث عندما يكبروا يجدوا أموالهم وما آتت به من الفائدة. والفائدة هذه ليست ربا. هذا ما أريد القصد من هذه الآية ومن هذه الأموال بحيث يعني أموال اليتامى من الأحسن أن توضع في البنوك لتدار هذه الأموال. وكما ذكرت في حلقات سابقة على أن البنوك وضع الأموال في البنوك هذا عند وضعها البنوك تقوم بإدارتها. ليس البنك هذا ليس كما هو مفهوم عندنا. البنك يعني عندما نوضع المال في البنك يعني المال باقي في البنك يعني راكد. البنوك لا تفعل هذا. وضع المال في البنوك البنوك تدير هذه الأموال. بنك يدير هذه الأموال من يوضع عنده ومن يأخذ من عنده. هذا هو وظيفة البنوك وساطة بين أطراف المجتمع من عنده المال ومن يحتاج المال. من عنده المال ولا يعرف كيف يستعمله يضعه في البنوك. والآخر التجار الذين يحتاجون المال يأتون إلى البنوك لا يأتون عند الأفراد يأتون عند البنوك ويديرون هذه الأموال يستعملون هذه الأموال. وبالتالي البنك يأخذ مستحقاته من هذه الوساطة هذه التي يقوم بها والذي يضع المال في البنوك يأخذ حقه مما يستعملونه التجار هذا. لترى تكون الوضعية عندك واضحة كيف تدار هذه الأموال في البنوك.
وبالتالي لا يوجد لا ربا ولا شيء، لا مسكين ولا حاجة ولا هنا مال يدخل البنوك، البنوك تستعمله تدير هذه الأموال. يأتي الناس الذين يحتاجون هذا المال في مشاريعهم، فيأخذون المال هذا ويقدموا فائدة معينة للبنك، وبنك يأخذ من هذه الفائدة نسبة ويعطي نسبة أخرى للذين وضعوا عنده الأموال. هذا هو دور البنك في المجتمع. والمجتمع كما ذكرت، نحن أفراد، الناس كثير عندها أموال، كثير من الناس عندها أموال ولا يعرفون كيف يستعملونها، لا يمكن أن تكون بينهم يعني اتصال مع التجار، وبهذه الطريقة تكون فيها فوضى والمال غير مؤمن. إذا استعمل الأفراد فيما بينهم مع التجار المال غير مؤمن وتحدث مشاكل كثيرة، وحتى التجار يعرفونها. لكن البنك هو المكان الذي يؤمن كل هذه، ويؤمن الأموال من كل هذه المشاكل ومن كل هذه المهالك. هذا فقط ما كنت أريد أن أقوله عن هذه الآية في إيضاح لاستعمال أموال اليتامى. لا تترك أموال اليتامى راكدة هكذا، من أحسن وضعها في البنوك حتى يستفيد منها اليتامى من هذه أموالهم، لا تبقى راكدة هكذا. السلام عليكم.